بكم اليوم في قناة ديزات ديفير 2017. جيناكم بلا روسيت تاع لا طارت او بواغ، طارت بالايجارس. بون، عندنا هنايا لي زانغريديون. عندنا 3 بواغ تاع ايجارس، وجدت هنايا شويه سيترون، 2 كيسان ماء، كاس السكر. هذه تاع لا بواغ هذه كيفاش نخدموها. وعندنا لا دوزيام ايطاب اللي هي لا فارس باللوز. رحيت اللوز. هنا راني كيلت 2 كيلات اللي هما 250 غرام تاع اللوز، 250 غرام تاع اللوز. الا درتو 250 غرام تاع اللوز، ديروا 250 غرام تاع السكر، 250 غرام دو بور. وهنايا عندي لا فاني، وعندي هنايا لا غوم تاع اللوز. بون، واش نبدا ندير؟ نحط في كاسرونه هكذا 2 كيسان ماء. هنا نزيد هنايا كاس يكون معمر تاع السكر. وهذا نخليه يطيب لنا نسيوه هكذا هنايا فوق النار. ونعطونو هنايا نيطوايي هذو لي بواغ. نيطوايي هذو لي بواغ ونكوبيهم. هانا هذيك شريتها اليوم جديده، وهكذا ولاتني نواغ شويه. فوالا، هذه لا غوسيت اللي تري بون. بون، شويه تما اللوز زيتو شويه صح غالي، اللي ما يقدرش للوز يعوض بجوز الهند بلا واد كوكو. واد كوكو ثاني غالي، اللي يحب يعوض شويه بكاوكاو. كل واحد ومقدورو. فوالا، هانيك قشرتهم. دوكا نعصر عليهم السيترون باش ما يكحالوليش. فوالا هاهي. ونبدا نخدمهم هكذا، نيطواييهم بشويه ثاني هكذا، نحي الزوائد هادو. هانا هاي ديك لاكواغ تاعي بعد ما كملتها حطيت لها السيترون ايتو. السيرو هذاك راه يطيب. شوفوا هنايا، انا هنايا وجدت لاكواغ تاعي هكذا، نحطهم نستوفهم هكذا باش تبقى لي هذيك لا فورم تاعهم شابه و اسمو ما يتكسروليش. فوالا، لو كنت ديري في لا بتيت كاسرول ولا وحده فوق الاخرى ولا يتكسروا ما تخرجش لا فورم تاعهم شابه باش ديري بهم لا طارت. دوكا هنايا واش ندير؟ هاولي نرمي عليهم السيرو. هنا ونخليهم يطيبوا. فوالا هكذا نغطي عليها ونخليهم يطيبوا. ما نعرف ناكل كوت ما والو، انا على جال راهي كبيره ما يتكسروليش لي مورسون دو بواغ تاعي، نخليها طيب. فوالا، رانا ولينا بوغ لا بات بريزيل تاع لا طارت هذه تاع او بواغ. عندنا هنايا 250 غرام دو فارين. انا نقصت شويه باسكو هنايا عندي 3 4 كويير اسوب تاع اللوز مرحي. هذا اختياري، اللي يحب يمد ميم بوغ لا بات لو غو هذاك تاع اللوز يدير هنايا 4 كويير اسوب ولا 2 كويير ولا وحده برك، ولا كل واحد بمقدورو. فوالا، هنايا عندي ان جون دوف صفار بيض، هنايا زيت سيترون، قرصه ملح، غرفه كبيره سكر،
وشويه ماء. بون هنايا نبدا على بركه الله. هذاك اللوز، هذيك كويه تاع السوب تاع السكر. هنايا عندي لو زيت سيترون، اون بانسي دو سيل، هنا نعاود بور اللوز لاباط ماشي اوبليجي ديروها. هنا لا بلا اللوز ولا بلا كاكاو ولا تخرج مليحه. هنا وهنايا فوالا. هنايا نزيد هذه 125 غرام زبده ولا مارغرين ولا كل واحد واش راه يخدم. هنا نبدا نخدم غير بالعقل. ندير كاع هذيك الزبده لا فارين هنا. فوالا هذيك. دوكا نزيد الصفار البيض. نبدا نرش شويه هكذا بالماء، ماشي بزاف، ماشي حتى تلملي العجينه هكذا تولي. هايليك تلمت العجينه تاعي. تقدري ديري لها هكذا تخرج مليحه. هاي شوفوا لاباط تاعنا شحال مليحه هكذا. شوفوا هنا تي با اوبليجي كاع ديريها هكذا، غير طميها وراكي تحصلتي على عجينه. شوفوا طريه الله الله. لاباط تاعي شحال هايله طريه. دوكا هاني نحطها شويه في فريجيدير قسمه نكمل لو راست. واش بقى لي ريزيلطا؟ واش بقى هذاك مع الاول قلت لكم 250 غرام. انا لو مول تاعي شويه كبير سي بور سا درت 250. اللي عندها المول شويه موا فوالا ندير انايا شويه كبير سي بور سا درت لا كونتيتي هذه. اللي عندها المول شويه صغير تدير 125 150 بليتو 150 في كلش، في اللوز، في السكر وفي البيض. هنا هنا شوفوا يعني خلطت كاع 3 انغريديون هذوك. دوكا واش نزيد البيض، 2 حبات تاع البيض. بيان سور هنايا ندير لا فاني شويه هكذا قلاها تاع اللوز ماشي بزاف. ترون كونسونطري صافي درت غير شويه.
فوالا. فوالا هذيك لا كريم تاعي لا فارس هذي تاع اللوز. وراني كملت لي 3 ايطاب تاعي هنا. دوكا بقالي لو مونطاج تاع لا طارت كيفاش نديرها. فوالا نخليه متيه ابخي تشوفوا كيفاش نكمل. فوالا شوفوا لي بواغ تاعنا كي طابو. شوفوا هاو بقات غير لاصوص هذيك راهي طايبه. دوكا طفينا عليهم نخلوهم يبردوا ونحوهم نقطعهم ابخي نبدا في المونطاج تاع لا طارت تاعنا. فوالا هنايا هاي جبت لاباط تاعي بعد ما ريحت شويه. اللي يكون مزروب ماشي اوبليجي تاع يخليها تروبوزي ولا نورمال. دوكا هنايا ني ما نحلها ما نرفد ما والو ديريكت نبدا نخدم لاباط تاعي في لو مول هكذا. نبدا نابوي هكذا عليها حتى فوالا على كاع لو مول. شوفوا كيفاش راني نخدمها سي فاسيل افير. ما ترولي ما تحلي ما تجبدي الحلال راهم يحزنون. هاي ليك طلعي هكذا هنايا ديري هنا باش تطلع شويه لاباط ما تخرج لكمش ما كاش كاع من الفوق. وهنايا باش ما تبقاش خشينه. هانا شوفوا هكذا باش تخرج لنا كاع كيف هكذا. فوالا هاي ليك لا طارت تاعنا لاباط هاي ليك بلا ما جبت الحلال بلا ما نخدم. هاي فوالا انا مع لو مول هذا نقدر ما نديرش هكذا تقابي مي كوم ثاني نقدروا نديروها ميم بتقابي هكذا. شوفوا راني كملت ما عندي لي شوت ما والو. لاباط تاعي سوا جت في لو مول هذا. كنت قادره ما نتقبش هكذا لا فورشيت باسكو لي مول هادو تاع دوكا ملاح هما دوك اللي متقوبين هكذا من التحت. الوغ معليش كاين اللي عنده لي مول هذوك سامبل تاع زمان لازم يتقب هكذا شويه. هنايا هايليك هاوليك الخليط تاعنا تاع اللوز. فوالا نحطو في لو مول تاعي. هايليك شوفوا درت كاع لا فارس هاني تاع اللوز. هاي جات سوا في لو مول تاعي 2 كيلات. هنايا عندي هذاك الايجرز هاوليك بعد ما نحيتو. دوكا هانغو نكوبيهم هكذا رقاق. كوبيهم بصح ما لازمش تروح لك لا فورم تاع النص هكذا تاع الايجاز هذا. فوالا شوفوا عندي لا طخت واش نقول لكم واحد البنه واحد الطراوه تاع الايجاز هذا لي بواغ. فوالا كوبيها هكذا غير روحي لها غير بالعقل دي طرونش هكذا رقاق. فوالا كاع تروحي كاع هكذا. واش ندير هذو لي نص هذو تاع لي بوا نرفدهم ونحطهم في لا طاخت تاعي هكذا. نديرهم غير عينيك
انا اكسبري هذه الفت هذه باسكو عريضه باش تجيني سهله نخدم بها. هذوك تاع سبيسيال كاطو شويه رقاق ما تجينيش. ها لا فوالا. انا نكمل كاع العمليه تاعي هكذا. بسم الله. نحولها غير بالعقل. ها شدو باش ما تروحش لافور. ديروا حسابكم كيفاش. فوالا فوالا. شوفوا لا الطخت تاعنا كاين لي مول صغار هذوك اللي يدو زوج بعويدات هذو يجرس دو بواغ تمدير غير 4. انا لو مول تاعي كبير استعملت 3 تما 6 هنا. شوفوا راني كوبيتهم ومن طون خليت لا فورم هذيك. دوكا هنايا عندي لوز ايفيلي نحط هكذا في الوسط دابور هنا. ابخي نتبع كاع وين بقى هكذا ليسباس. انا نكمل كاع لا طاغط تاعي ابخي تشوفوها. فوالا راني كملت لا طاغط او بواغ تاعي. دوكا ندخلها للفرن على درجه 180 درجه 180 دوغري. افون راني شعلت الفرن افون كي بديت المونتاج تاع لا طاغط تاعي شعلت الفوق. دوكا ندخلها على حسب الفوق. انا تحكم لي هكاك 30 مينوت 40 مينوت تشوفيها طابت حمارتيها هنا. تزيدي تشعلي لها من الفوق باش تحمر تري بيان وتطفي عليها. فوالا هاي ليك لا طاغط او بواغ تاعنا كي خرجناها من الفوق. جوست انايا زدت كميه كتر تاع لا فارس شرط راحت لي شويه لافور مي سي با غراف راهي شابه هايله. اللي عندها لو مول كيما هذه ما تديرش 2 كيلات تاع اللوز دير كيلا ونص. 2 كيلات بزاف راح لي شويه هكذا لافور مي سي با غراف. هنايا عندي اللي عنده لا جولي اللي عنده انا عندي هذه لا كونفيتور ترانسبارونت هذه هايله. نعطيلها هكذا لا بغيونس هذه تاع. فوالا اللي حابه دير هذه لو سيرو هذا اللي بقى او لي كسيرو اللي طيب به لي بوا سينو هذا. هذا تخرج ولا اروع. فوالا هاي ليك بعد ما كملت هذاك لا كونفيتور ترانسبارونت هاي ليك ديموليتها. هاي شوفوا شحال شابه تشهي هايله. جربوا لا غوسيت ما تندموش هايله. فوالا كوم حنايا اليوم درتها بوغ لوكازيون دو لانيفرسير تاع مون بون بير. الوغ ما نقدرش نكوبي لكم باش تشوفوا كيفاش جات. صافي لازم نخليها هكذا. فوالا شهيتكم في الجنه. بارطاجي لا فيديو abonnez-vous à notre chaîne. cliquez sur la cloche باش يجيكم كل جديد في قناة DZ Divya 2017. à la prochaine ان شاء الله. تشاو.